السلام عليكم خوتي، غادي نعطيكم على الخفيف كيفاش tester la rampe تاعك، كيفاش tester la rampe تاعك بال CDP ولا بال Autocom، كل واحد كيفاش يعيط له، ولا بال Delphi. هذا c'est un Delphi 150 S يخدم بالبلوتوث. غادي نبدو نديرها بوطويل باش تفهمونا مليح. غنسيو ندخلو في ال Delphi. هذا c'est le Delphi كيما قلت لكم، Autocom ولا Delphi ولا هذا يخدم بالبلوتوث. انا خدمت la majorité بال Bluetooth. هذه هي الواجهة تاع Autocom Car CDP 2017 révision 3 finale. Alors الحاجة الأولى نحوسو على رونو، مور رونو نحوسو على ال Mégane، مور ال Mégane نحوسو على l'année، après c'est diesel، من بعد K9K c'est le 1.5 dCi. نديرو diagnostic ونديرو OBD ونديرو OK. انا دروك راهي chercher عليه، مانيش على الاخضر، عارف بلي كاين la connexion entre le Bluetooth والاخر. هادو هنا c'est les erreurs اش راهم عندنا pression réfrigérant de température، هذاك ال capteur اللي جاي في القصبه، وعندنا connexion préchauffage. شنديرو؟ On efface، نديرو OK. هذا pour l'effacement تاع les erreurs. خلاص OK، نروحو la troisième، الخانه الثالثه، نختارو numéro 21. راهي عيطت لنا هنا، رانا دايرين contact، وهنا راه عطيت لنا 5 بار. غادي نشوفو séquence de démarrage شحال غادي تعطينا séquence de démarrage باش تعرفوا les barres تاعكم في ال démarrage شحال تعطينا. راهي moins 5 moins 7. Alors غادي نقلعو بسم الله. هاي لا في ال ralenti تعطينا 230 كيما قلت لكم. L'intervalle ماشي بزاف، c'est l'intervalle. باش تعرف البومبا تاعك بلي راهي دبر، باش تدبر مليح طلع tour minute 3000، vérifie طلعت فوق 500. هنا تعرف بلي la pompe تاعك راهي تدمر مليح. وباش تعرف بلي ال régulateur تاعك مليح، اعصر واطلق، هنا تولي 230 direct، راهي régulée très bien. هذا juste pour la régulation شحال راهي le débit de la pression اللي راه في la rampe باش تعرفها شحال في ال DCP plus.